السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدي فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد وسلم تسليما. راح يكون فيديو اليوم خفيف وظريف عليكم. سويت الدولمة هنا، راح اسوي الدولمة وياكم على السريع طبعا، واذا تردون طريقتها كاملة بالتفصيل ادخلوا للقناة وراح تلقونها داخل قناتي، فيديو كامل مفصل عن طريقة عمل الدولمة. راح ناخذكم هماتينا بزيارة الإمام الكاظم عليه السلام. هنا كانت عندي طلبية مال مواعين وحبيت أشاركها وياكم. جتني طبعا قطع كلش حلوة بنات، فعلا تستفادون من عندها، وسعرها جدا رخيص، وما شاء الله عدد كلش هواية ويجي منوع كل شي بيه. طبعا اللي يعرف وشايف انهم يسوون عروض على التيك توك وانواع الاسعار بيهم 29، اكو كل من يبيع شكل، بس اني هاي طلبيتي كانت ب31 ملون. طبعا عندي بس هاي شوية يعني ملثمات، وباقي الكرتونة كلها سليمة والحمد لله. وطلع بها بايركس حراري وماعين، ويعني بنات كلش راح تستفادون من عندها صراحة. يعني هسه هذا الماعون وحده او البايركس يبيعوا ب4 وب5 برا، كرتونة كاملة يعني راح تفيدكم كلش، تفيدكم العفو. طبعا للي حاب يجدد ماعينه هاي راح تفيدكم، الفكرة حلوة. واكثر شي فرحت بيه هالقالب مال الكيك اللي يجنن، ان شاء الله اسوي بيه كيكة انا وياكم نشاركها. وهاي كانت يعني اشكالهم مثل ما تشوفون، كاسات وماعين، يعني ما شاء الله خير من الله. ماني حابة يعني اجدد ماعين صراحة، قبل فترة اخذت ماعين يعني ما طولوا عندي، كلهم 3 مو حلوات صارن، فاريد ابدلهن يعني كلهن. عجبتني طبعا الفكرة وحابة ادز يعني بعد فد كرتون من عندهم، وإن شاء الله تستفادون من هذه إن شاء الله. بنات اكتبوا لي جو شغلات نستفاد منها سوا، وأني هماتي أفيدكم بشغلات إن شاء الله. وطبعا هنا شوفتكم كل القطع. وبنات حبابات لا تنسون ال like واشتركوا بالقناة وشيروها ويا أصدقائكم وأحبابكم. إن شاء الله تكون منشورات حلوة عندنا، شغلات حلوة، سوالف حلوة نستفاد منها سوا. راح أعرفكم طبعا ويا الفيديو. شوفون ال vlog مال الزيارة، زرت طبعا وندعيت لأمة محمد أجمعين، آمين يا رب العالمين. وهنا راح أقول لكم مع ألف ألف سلامة، انتظروني بفيديو جديد، ولا تنسون ال like والاشتراك. دمتم في أمان الله وحفظه، مع السلامة.